السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد من محلات اليوسا شوب. هذا الفيديو هذا البنات غادي نوريكم فيه les survêts. غنبدا لكم بهذا الموديل هذا اللي لابسه. شوفوا كيفاش كيجي البنات في ال marron هنايا وداخل فيه الباج. بالنسبة لهذا راه 3 pièces. شوفوا الطول ديالو كيفاش كيجي، شوفوا من اللور، صراحة كيجي زوين في اللبسه. دات معها البنات هذا الشال هذا ديال lycra في ال marron، حتى هو البنات ال qualité ديالو واعرة. بالنسبة لهذا فيه هذا اللون وفيه ال noir. بالنسبة لل noir ديالو شوفوا كيفاش كيجي، حتى هو كيجي داخل فيه الباج. وبالنسبة للبونطالون راه كيجي في ال noir. بالنسبة les tailles فيه من 38 حتى la taille 46. انا هنا لابسه la taille 46. خليكم معايا ندوزو الموديل اخر. درت لكم البنات مع هذا ال manteau هذا البنات taille كبيرة عليا، غير لبستو باش يبان لكم. حتى هو كيجي في الباج، شوفوا كيفاش كيجي. هذا البنات راه مبطن من الداخل، راه سخون، راه فيها البنات les couleurs وفيه حتى les tailles. شوفوا كيفاش جا معها صراحة واعر، والطول ديالو حتى هو زوين. الموديل الثاني البنات اللي الصراحة ديما كنجيبوه وكنعاودوه هو هذا. شوفوا كيفاش كيجي، هذا كيجي طويل البنات، حتى هو 3 pièces. كيجي التيشيرت التحتاني فيه هاد الكتابة هذه في ال bleu، كيجي فيه هنايا هاد ال détail هنايا في اليدين، صراحة كيجي واعر وحتى الطول ديالو مناسب. بالنسبة للشال درت مع هذا ديال lycra في ال gris، جاه زوين. بالنسبة لهذا الموديل البنات راه فيه حتى la taille 54 وفيه بزاف ديال اللوينات، انا نوريهم لكم. كاين فيها البنات ال bleu ciel، شوفوا ال bleu ciel كيفاش كيجي، جا زوين مع ال blanc. ال pantalon ديالو كيبقى في ال bleu ciel. فيهم البنات البوردو، شوفوا البوردو ديالو، البوردو جا واعر حتى هو مع البيض. البونطالون حتى هو البنات كيبقى بوردو، وفيهم ال noir. ال noir البنات، وفيهم حتى هذا ال vert، هذا vert clair. بالنسبة les tailles البنات من 38 حتى la taille 54. والموديل الثالث اللي غادي نوريكم البنات هو هذا الموديل هذا اللي بصراحة واعر، لوين فيه كيحمق، جاي بهذا ال beige gilet فحال هكا. السروال البنات كيف كتشوفوه نفس اللون ديال الجيلي، تيجي غزال بزاف بزاف بزاف. درنا مع هذا الشال هذا اللي تيجي dégradé ديال اللون ديال البيسه، تيجي صراحة لبستو فنه فيه جوج تلوينات. هذا ال bleu حتى هو كيحمق، شوفوا ليا ما شاء الله، حتى هو داخل فيه الباج، السروال بنفس اللون ديال الجيلي، وصراحة البسه اللي هي انيقه بزاف بزاف. شوفوا معايا ما شاء الله البنات، vraiment تيجي زوين، وتيجيو فيه les tailles من 38 حتى la taille 46. شوفوا ليا كي كتجي، حتى الا حيدنا الجيلي البنات تيجي هكا غزال وتيجي راقي وانيق بزاف بزاف. ما تمشيو فين، نوريكم حاجة اخرى. وكاين البنات هذا الموديل هذا اللي كيجي حتى هو 3 pièces. هذا البنات كيجي بال gilet doudoune، شوفوا كيفاش كيجي البنات واعر في اللبسه. التحتاني ديالو البنات راه كيجي فيه هنايا هاد الثوب هذا من التحت، شوفوا من اللور. بالنسبة للقبه كاينه البنات في التحتاني ال détail ديال الجيلي، صراحة فيه les détails واعرين. هذه البنات تقدروا تزيروها وتقدروا تطلقوها، شوفوا كيفاش كيجي الطول ديالو البنات. بالنسبة للبونطالون راه كيجي مقبوط من التحت، شوفوا style ديالو كيفاش كيجي، صراحة كتجي واعرة. بالنسبة les tailles من 38 حتى la taille 48. بالنسبة للشال دات مع البنات هذا الشال هذا ديال الكريب، هذا ديال كاراكا في ال gris، حتى هو جاه زوين. كاين البنات فيه هنايا البنات السلسلة، كاين البنات هذا الموديل هذا اللي كيجي قصير شوية، وكاين موديل اخر اللي كيجي طويل عليه، انا غادي نوريه لكم. حتى هو البنات كيجي بال gilet doudoune، فيه ال détail هنايا الوسط نفسه البنات كتلقاوه في اللور ديال الجيلي، شوفوا كيفاش كيجي صراحة حتى هذا واعر. بالنسبة للقبه البنات راه كاين في التحتاني، تقدروا تلبسوه بلا جيلي، شوفوا ال détail اللي فيه عاوتاني هنايا في الكم. بالنسبة للبونطالون ديالو هذا راه كيجي مطلوق، ما كيجيش مقبوط من التحت، حتى هو البنات les tailles من 38 حتى la taille 48. وهذا البنات هو اخر موديل غنوريه لكم في هذا الفيديو هذا. شوفوا البنات كيفاش كيجي البنات حتى هو طويل، حتى هو البنات راه 3 pièces. les manches ديالو كيجي فيهم هاد الوريدات هادو بال rose بال mauve، صراحة زويون. السروال ديالو ما البنات راه كيجي مطلوق، ما فيه لا bande لتحت لا والو. شوفوا من الله كيفاش كتجي. درت معاها البنات هاد الشال هذا ديال lycra في ال rose، rappel ديال هاد الوريدات اللي كاينين في les manches. كاين فيها البنات هاد اللون هذا، وفيها واحد ال marron. شوفوا هاد la couleur هادي شحال زوينة، واحد ال marron البنات مختلف. بونطالون ديالها حتى هو كيجي في ال marron. بالنسبة les tailles فيها من 38 حتى la taille 54. مرحبا بكم البنات في محلات اليوسا شوب اللي كتواجد. عندنا جوج محلات في الدار البيضاء، واحد في البرنوصي وواحد في الولفه، وعندنا محل في الرباط. غادي نبقى البنات ندير لكم فيديو نهار نهار لا، تابعونا. السلام عليكم.